خوتي المغاربة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الشهر الكريم في برنامجكم غارات جوية على نظام الطاغية محمد السادس والدعوش الذين يحيطون به، الذين حتى هم خونة. بالنسبة لهذه الحلقة أريد فقط أن أذكر بأنني حاولت الاتصال بكتابة المجلس العلمي الأعلى بالرباط، أو شو السمية كيفاش دايرة، كتابة المجلس العلمي الأعلى الرباط. اللي كنجيو لهذا المجلس العلمي نسحبو كيصاوب الصواريخ، ما كيضلوا جالسين مع بعضياتهم يتنافسون في تعيشت، وفي كيفاش أنهم يبعدوا التهم على مالكهم، وكيفاش أنهم يبعدوه من المسؤولية، وكيفاش أنه هو سيدهم هو أحسن ما خلق الله ربما. ما جاوبوناش التليفونات ديالهم ثلاثة، ما جاوبوناش، اللي هما 05 37 63 35 79. حاولوا اتصلوا بهذه الارقام وشوفوا الا جاوبوكم، قولوا لنا الاوقات اللي كيجاوبوا فيهم باش نهاجموهم. ثم الرقم الاخر ديالهم 05 37 63 35 95. الرقم الثالث ديالهم هو 05 37 63 35 90. المواطنين كنتمنى منكم انكم تستعملوا هذا وتتصلوا بهذا المجوس وتشوفوا تسالوهم كيفاش انهم، لان كان السؤال ديالي وباقي ما لقيتش عليه الاجابة وغادي نبحث على الاجابة ديالو. كيفاش نتوما كديروا الدروس الرمضانية او الدروس الهمجية الحسنيه الهمجية الارهابية في رمضان، كتسموها دروس حسنيه اسلامية وهي بعيدة عن الاسلام بكل شيء. ف يعني كيفاش كتستعمل الاسلام، كيفاش كتكذبوا على الناس. احيانا حق يراد به باطل، واحيانا باطل في الباطل. الان غادي نحاولوا نتصلوا بجهة اخرى اللي هي الكوميساريه ديال، غنتصلوا بالكوميساريه ديال عندنا ديال تطوان. نتصلوا بديال تطوان، شوفوا تطوان كيفاش، لانهم كلهم جهاز واحد. 5 39. حنا ما كنسبوش الشرفاء، الشرفاء ما كنسبوهمش، وكنعرفوا ان داخل الاجهزة القمعيه راه كاين ناس شرفاء اللي هما ما راضيينش بالوضع. ولكن اخويا واخا ما رضيتيش بالوضع، راه الله سبحانه وتعالى قال ان فرعون وهامان وجنودهما. واخا تكون واقف كتفرج وما ضربتيش شاركتي، شي اللي غادي يمشي للريف من دوك الجنود واخا ما تضربش شاركتي، انت كتجري مع الناس راك درتي الخلع هلا، او وقفتي راك درتي الارهاب ديال الناس. غير هو عندك اقل درجه من هذوك الناس اللي قتلوا واعتقلوا وضربوا. جيبي لهذاك الناس باش تعتقلهم، جيبي لهم النينجا. ما تحشموش، ما تحشموش، الله ينعل اللي ما يحشم، الله ينعل اللي ما يحشم. غادي نحاولوا نتصلوا الان بالكوميساريه ديال تطوان، نستفسروهم كيفاش ان واحد الانسان مواطن جاي اللي بالنينجات وبحال شي بحال ارهابي بحال شنو. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخويا حنا مواطنين مغاربة في الولايات المتحدة الامريكية، بغينا نعم بغينا نتساءلوا على العملية ديال الاختطاف ديال ناصر الزفزافي من البيت ديالو بالنينجات وبهذيك الطريقة، كانه ارهابي كانه مجرم. المهم يعني راك ربما في اخبار كل شيء ان هذه العملية ديال الاختطاف، حنا دابا اتصلنا بالكوميساريه لانكم نتوما جهاز واحد، فكيفاش انه يتختطف من الدار ديالهم مع 6 ديال كنعاود الليلي، انا كنعاود الليلي. لمن غنعاود اخالي؟ عاود عاود. شكون هما؟ نتوما ماشي منهم ياك؟ نتوما كتقولوا عاش الملك وعاش الحمار، يعني محمد السادس لعنة الله عليه. لا لمن غادي نعاودوها خالي؟ نعاودوها ليا انا ولا شنو؟ واش تك سكتي؟ ها هو قطع. كيفاش عاودها تعاودها لي اللي عاودها ليهم؟ يعني مازال غادي نعاودو نتصلوا به هاد الكوميساريه ديال تطوان. الان يعني غادي نعاودو به الاتصال. حنا في حرب، يجوز أننا نستعملو حتى بعض الكلمات لأننا في حرب معهم. السلام عليكم. أخويا، تم الاختطاف ديال ناصر الزفزاف بطريقة وحشية اللي قاموا بها الجهاز ديالكم بالنينجات. الله يرحم الوالدين. راك صح. شوف قال لك الله يعاون، راه كيهضر معاك مواطن. راكم درتو في مسألة همجية ديال الإرهابيين، ديال الناس اللي ما المافيات، هادشي اللي كديروا نتوما. واش نتوما جهاز مافياوي؟ واش نتوما جهاز قمعي؟ راه كنتسناك غاسب شي. اشنو دابا هذا غيقول لينا راه حق مرمدن، ما كاميش، ما شامش، ما شاربش. ها اوكي، مازال نعيطوا لك. سبنا ما عندنا حتى مشكل. شوفوا هاد السلام عليكم. السلام عليكم. ايوا كنعيطوا لكم كتسبونا ما كتجاوبوش، شنو المشكل؟ السلام عليكم. واش صم بكم عم؟ نعم، معك اخويا مواطن مغربي من الولايات المتحدة الأمريكية. نعم، اش بغيت؟ كنتساءل اخويا على العملية الاختطاف اللي درتوها بطريقة ديال المافيات، الناصر الزفزافي، طريقة ديال المافيات ديال الإرهابيين. واش نتوما إرهابيين؟ واش انت إرهابي بعدا؟ نتوما إرهابيين. واش شفتي حتى كتبين بأنك إرهابي. انت إرهابي مجوسي، كتقول عاش الحمار على مولاك محمد السادس الملعون. لا، محمد السادس هو أكبر حمار. ودابا محمد السادس راه شفار وقمار وخمار وحمار. ودابا راه محمد السادس هو اللي شاد جنسيا، راه معروف هادشي في العالم. انا كنهضر لك على محمد السادس الحمار. اودي انت اشنو غنقول لك، انت راك عياشي شبيح نبيح منبطيح، ودابا غتشد في المواطن وتبدا تصرفق فيه تمايا ودير ليه الاختطافات والاغتصاب. راه عارفكم كتغتصبوا المواطن. دابا كتهضر عليا يعني راك فايت منك شاد المواطن واغتصبتيه بصح. كيجيو يدخلوا عندكم ال commissariat او قطع، كيدخلوا عندهم ال commissariat. هادشي اللي كيقول لي واش عقلتي عليا بلي اغتصبتك، راه ما كيعنيش احمد فنان اطلس واشنطن، non، هو كيهضر مع المواطن كمواطن لانه كيغتصب المواطن وكيدير هادشي بصح للمواطن. غادي نعاود، خاصني انا المهم انهم نبقى نتصل بهم حتى ما يبقاش عندهم النفس يجاوبوا، حتى يتقطع فيهم. ملي يولي هز التليفون ما يبقاش يجاوب صافي، ولا يقطع صافي. هذا راه قال لك يحميو البلاد. نتوما قال واش نتوما بصح كتحميو المواطن ولا كتغتصبوه وكتختطفوه وديروا ليه تبركوا على القراعي؟ راه معروف نجيبو ديال امك، راه معروف ما كاين لا فيها لا ولايات ولا هادي، راه معروفة ولد القحبه. جيبني يا خويا، انا نعطيك السمية ونعطيك la carte nationale الرقم ونعطيك كلشي من دابا. راك معروف. لا نعطيك انا المعلومات كاع اللي خاصك ونعطيك حتى l'adresse. حنا غنجيبو المعلومات غتجيبها انت ولد القحبه. ولا قديتي جيبي، ها انت لا عندك، لا جي عندي. فهمتي؟ مشيتو لناصر الزفزاف حقرتو عليه حيت في المغرب، امك ما تقدر تجي عندي انا هنا. حقرتو على الراجل اختطفتوه. اش دار لكم هذاك السيد؟ تدوه دابا نتوما صايمين دابا. واش نتوما صايمين اللي باغيين؟ نعم اخالي. شوف المجوسي العياش الشبيح المنبطيح، هذاك ناصر الزفزاف بزاف عليك، واشرف منك، ودابا كتبركوا فيه على القراعي وكتقولوا راكم صايمين. انت صايم انت دابا بعد؟ دابا شنو دابا ناقص؟ انا ناقصني الحرية وفي بلادي في المغرب، وناقصني الكرامة، وناقصني ان بحالك انت، بحالك انت وبحال الامثال ديالك مسؤول على مواطن ويتكرفص على المواطن. انت بحالك خاصك تتحاكم في محاكم دولية، وكتقول لي باغي تجي كتهددني غتجيني عندي الميريكان، نعطيك l'adresse اخويا ولا قدي تيجي. والله خويا تتغرق في الحبس بالله، انا كنضمنها لك، مع توصل غادي تمونط وغادي تمشي للمحاكم الدولية على الارهاب ديالك، لانك انت ارهابي. المحاكم الدولية ما عندها شغل باش تتكلم لك انت، لانك انت ارهابي. انا ما المحاكم الدولية الشماته باش تسمع لك انت. انت اخويا ارهابي. المحاكم الدولية، المحاكم الدولية اخويا انا ما نعرفش، انت اللي قاري واقيلا، انا ما قاريش. نمشي. الله، شكرا اخويا على السبان ديال الوالدين. اشوف العياشي كندافع عليه لانه بزاف عليك، شريف عليك، شريف عليك. واش انت دابا صايم؟ دابا انت اللي كتقول عاش الحمار راك ما صايمش، ما عندك صيام. مادام كتقول عاش الملك الحمار ما صايمش، ملكك راه قواد، ملكك شفار وقمار وخمار وحمار، لعنة الله عليه الى يوم الدين. دابا انا بغيت غير نسولك علاش ديك الاختطاف بديك العملية الهمجية؟ نسول امي. وعندك ملي نديرو راه حنا غادي نديرو راه الثورة قريبه وغادي نسقطوا هذاك النظام الهمجي وغنحاكموك. انا غندير ثورة، انا اللي كتشوف فيا غنحرركم العبيد، غادي نحرركم العبيد. وحاشاك راك صايم زعما، قلتي صايم، انا غنحرركم نتوما يا العبيد، نتوما العبيد غادي نحرركم. وبارك هذاك الشيء اللي قلتي، وانت بارك هذاك الشيء اللي قلتي. انت اللي راك كدوز الوقت براسك، انت اللي ما عندك شغل. عرفتيني؟ نتصل بك انا في اي وقت، ما عنديش مشكل. ايضا راك عاقل. ها ايوا شوف هادشي اللي كتقول لي باغي ديروا ليا كديروه للمواطن، ياك كدوا المواطن تبركوا على القراعي تحقروا عليه. اي وداك دابا ناصر الزفزافي شحال من وداك ناصر الزفزاف دابا بركتو على القراعه يا الكلاب، ياك ياك شحال من واحد دابا بركتو على القراعه. اخويا انا لا ما نعرف والو، انا راني ساكن، راني ساكن حداك تما في اودي. على من غادي نعقل؟ على واحد جاهل، واحد امي، نعقل على واحد مكلخ؟ لا لا، نعقل على واحد امي ما عنده شغل. اش قادي؟ انت شحال كتخلص؟ كتاخذ كيعطوك 4000 درهم وانت فرحان بها، هذيك فلوس هذيك. خدموك وراك خدام فابور، راك ما عندك قيمة، ما عندك كرامة، ما عندك قيمة، ما عندك كرامة. ايه صافي، الهدف ديالك واحد هو تكرفص على المواطن. كيفاش؟ انا ما غاديش نجاوبك انا على هذه المسالة هذه، لان الا كان راجل مي زفزاف، الا كان راجل مي زفزاف نفتخر به، الا قبل على مي نبوس ليه راسو، على العريق باللي على الوالدة. اشوف انت امك مع من طايحة دابا، واش مزوجه ولا ما مزوجاش؟ وانا ما غنجبدش لك والديك، انا في الحقيقة ما نجبدش لك والديك. دابا ما بقاتش بلا خرات ياك. بقات بلاش مسكينه. شتي وعرفتي يا خالي، شتي نتوما دابا ارهابيون ماجوس، المجرمين، وغادي نحاكموكم، والجمهوريه راها قريبه، راه حنا غنقيموا الجمهورية وغادي تتحاكموا. محمد السادس ديالك والله باباه تيتحاكم، غادي نحاكموا بوه عاجلا ام اجلا. الحمار بوه واخا يدخل القبر ديالو ندير لبوه السلسلة على قبره. ولكن الفلوس اللي سرق غادا ترجع، غادي يرجع الفلوس اللي سرق. لا هو وشي داك الجنرال قليشه اللي باغي نديروه لنا ولي العهد، هذاك راه ما عمرو يشد هذاك الجنرال قليشه، فهمتي؟ الجنرال القلش راه ما عمرو يوصل. دابا صافي تقاداو لك. لا راك انت اللي تقاداو لك، اما انايا راه مازال معاكم في الحرب، يا العياشه، يا الماجوس، يا الخونة، يا الخونات الوطن. على دابا هذاك السيد اللي اعتقلتوه بهذيك الطريقة الهمجية ما كتحشموش؟ انتم بنادم جايبين لي النينجات، زعما انتم ماكم ما درتو النينجا اللي سبتهم لي حررتوها، ماكم ما ديتوهم الكركارات اللي خايفين من جوج قيوش ديال البوليزاريو خالعينكم، كتحقروا على المواطنين. تسير حرر سبته. انا هذا راه كنت كنعتصم في الرباط وكيجيو القروده بحالك، الماجوس بحالك يضربونا بالعصي، ما قدوش يحاربوا يحروا سبته ويحروا بليل. اي خائن انا بصح، انت شكون اللي خائن دابا، انا ولا انت؟ هذا مواطن وبزاف عليك، وبزاف عليك، ما توصلنيش في اي حاجة، ما توصلني لا. انا خائن، وانت دابا هو انت عياشي، انت كتقول عشا الحمار، انت هو اللي ما خائنش دابا. ها انت دابا انا واقيلا جزائري واسرائيل وانا بوليزاري وانا ياك، هادشي اللي كاين. وانت كتقول عاش الحمار، وكلبنا هو احسن كلب في العالم، هذاك الكلب بنو كلب محمد السادس بنو العاهره لطيفة. واش فهمتي العياشي؟ العياشي ولد عيشه. انا كنحترم لك والديك واخا انت يا كيتصنتوا دار الموسيقى. حنا غادي نعفيوه دابا، تقدروا تتصلوا بي لاحقا. هنا هذه كانت غارة جوية اللي كانت هي غارة جوية ناجحة على قيله الدعوشه، وكانت هذه على الكوميساريه ديال تطوان. وغنعطيكم الرقم اللي كنت كنتصل به باش شي واحد الى بغى يتصل او شي حاجة ف يمكن ليه يتصل 0539 70 29 61. يمكن كاين عندهم ارقام اخرى اللي هي في بلاصة 61 ديال 62 او 63 او 64. المهم هذه الكوميساريه ديال تطوان. مازال نعيطوا في حلقات اخرى اللي هي غتكون غدا ان شاء الله، غنديروا حلقة اخرى اللي غنتصلوا بها بقلاع اخرى من قلاع الدعوش الارهابيون اللي كيساندوا محمد السادس. السلام عليكم ورحمة الله. تحية تقدير واحترام للاخ ناصر الزفزاف، ورحنا على الدرب سائرون، ما نفاكينش حتى يتزال الاسر على الزفزاف، لانه كنعتبره اسير وليس سجين، وكل واحد تهجم عليه او ارتكب اي حماقه ضده راه غادي يتحاكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وعاشت الجمهورية المغربية.